تشاهدون في رمضان. تخيل تكون ماشي في طريق وتشوف عجوزة تقول لك: يا وليدي يا وليدي، ربي يعطيك ما تمنى، عاوني وصلني ليا شوية يا وليدي. بصح ما على بالكش باللي راح يكون اكثر قرار ديتو وراح تندم. حبس كيمار، حبس كيمار، حبس كيمار. خطيني، هو هو. شكون هذا؟ هو اللي مخدمنا، انت راك مخدمنا هو. يا صاحبي تراك كيفيزي انت ولا كيفاه؟ انت مخدم حتى شنو واحد. روح والله العظيم، قسم بالله لا. حكمونا حكمونا. لا انا ما خاطيني، ما نعرفك ما تعرفني خويا، انا واش دخلني فيه؟ وبصح السيد. يا وائل هضر معاه يا خو. وائل وانت عارفه. دوك حندير لك contact في عينك. اسمعني اسمعني، والله العظيم ما نعرفه يا العزيز والله. برنامج الكاميرا الخفية أحبس كيما راك، قريبا في رمضان.